السادة النواب المحترمون، طبقا لأحكام الدستور ولا سيما مقتضيات الفصل 70 وتطبيقا لمقتضيات النظام الداخلي ولا سيما المواد 99 142 147 و 151، يخصص مجلسنا هذه الجلسة لدراسة تقرير المهمة الاستطلاعية المؤقتة حول شروط وظروف الإقامة بالأحياء الجامعية. ونشرع الآن في جدول أعمالنا بدراسة تقرير المهمة الاستطلاعية المؤقتة حول شروط وظروف الإقامة بالأحياء الجامعية. وأعطي الكلمة الآن للسيد المقرر السيد النائب العياش الفرفار. شكون؟ تفضلوا سيد النائب يوسف، تفضلوا. يوسف، نعم. يوسف شيري السيد الرئيس، مقرر اللجنة. نعم، مقرر اللجنة هو هذا السيد. نعم هو هذا يوسف شيري. غير كمل السيد الرئيس. ها ونطقها السيد النائب بوانو بدلا نيابة. تفضلوا السيد الرئيس، تفضلوا. صباحكم سعيد. سي يوسف شيري ما عندنا حتى شي مشكل. راه كاينه جوج المقررين، كاين مقرر المهمه الاستطلاعيه وكاين مقرر اللجنه. هذه المهمه الاستطلاعيه، هل انتم مقررا للمهمه الاستطلاعيه؟ اذا كنتم مقررا للمهمه الاستطلاعيه فمرحبا، اذا ما كنتوش السيد الرئيس هذه مهمه الاستطلاعيه وليس نصا تشريعيا حتى يقدم المقرر ديال اللجنه يقدم تقرير. شكرا. إذن بسم الله الرحمن الرحيم. نعم كنا سيد الرئيس إذا سمحتوا نقدم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن إليكم ملخص تقرير. يا بلاتي راه كاين السي الفرفار وغيدير الكلمه ديالو. تفضلوا سيدي. حنا كنحرصوا على تطبيق الدستور والنظام الداخلي. اذا كاين سيد النائب الفرفار غايب وقولوا لنا بان لا ما يمكنش. لا اسمحوا لي، اسمحوا لنا استاذ، اسمحوا لنا كاين النظام الداخلي. الرئيس خصو يطبق النظام الداخلي فيه مقرر المهمه الاستطلاعيه يتفضل. اذا كان عنده عذر ولا شي حاجه راه حنا اللي كنقدروا، ماشي اللجنه، ماشي الرئيس كيقول لك انا ما قدمش. لا اسمحوا لنا، ولا هو يكلف واحد اخر اللي يقوم مقامه السيد الرئيس. هذا التدبير ديالكم انتوما. اذا عاق عائق المقرر نتخذ قرارا، انت قلنا وحنا نسلموا. اما ان نخرق القانون واضح نهارا لا ما يمكنش. هذا هو سيد الرئيس. احنا نساعدوا على الحل. سيد الرئيس، الامر لا يتعلق بخرق القانون، وانما المقرر حاضر، وما دام قد اوكل لزميله النيابه عنه بمعنى ان لديه عذر ومانع يمنعه من عرض التقرير ليس الا هذا هو. يلا تفضلوا. إذا سمحتوا السيد الرئيس، أنا اليوم أمامكم كمقرر ديال لجنة التعليم والثقافة والتواصل، وبطبيعة الحال كيف؟ تفضل. نعم تفضلوا. سيد الرئيس، غادي نقولها للمرة الألف بلا ما نضطر نقول بأنها لن تمر الجلسة إذا ما كانش اتفاق. المهمة الاستطلاعية حين خلقت من 2004 إلى الآن كنحترموا الرئيس ديالها والنواب ديالها والأعضاء ديالها. المقرر حسب النظام الداخلي وحسب المهمة، المقرر هو السيد عياشي الفرفار نائب المقرر.
اذا ما كانش المقرر، نائب المقرر السيده شوريه عفيف، هذا هو النظام الداخلي. باغي ديروا لنا شي حاجه اخرى؟ سمحوا لنا، ما يمكنش واحد كما حاضر كيقول لك انا نكلف واحد اخر يهضر قدام، لا ما يمكنش. كاين النظام الداخلي، يا اما نحترموه واما ما نحترموش. فلذلك انا اقول السيد الرئيس لن تبدا هذه الجلسه حتى نحسم الموضوع، مع كل احترام والتقدير لكم السيد الرئيس. لا سيد شو تفضل، تفضلوا. تفضلوا. شكرا سيد الرئيس. غير نفس الموضوع سيد الرئيس، راه اخلاقيا راه ما يمكنش الامور دوز بهذا الشكل هذا. اخلاقيا مهمه استطلاعيه والناس اشتغلات وكاين مقرر، علاش كنديروا هاد المهمه الاستطلاعيه؟ وعلاش كنديروا المقرر ونديروا لها الرئيس ونديروا لها النائب ديالو؟ ولا هذا الغرض. راه اخلاقيا ما يمكنش دوز الامور بهذا الشكل هذا. تعطانا واحد العذر اللي هو موضوعي وغنتفاهموا ويمكننا نزيدوا. مي السيد المقرر راه حاضر ونقولوا غادي نعطيو لها المقرر ديال اللجنه زعما. شكرا. السيد النائب الفرفار تفضلوا. واش طلبتوا الكلمه ولا بغيتوا تفضلوا؟ يلا زيد. يوسف اعطيه عافاك. نعم. تفضلوا سيد النائب. أسعد الله صباحكم السيد الرئيس، السيد الوزير، السيدات والسادة النواب المحترمين. نعتذر عن هذا ليس اختلالا، ولكن هذا عدم الانسيابية. أنا ترددت في المجيء لكي أقوم بالمهمة لأنه ربما كان هناك غموض ما، واحتراما لمجلسكم الموقر ما بغيتش نقدم تقرير ما وضعتش فيه الترتيبات النهائية حتى يكون في المستوى. ولكن هذا لا يعني، إضافة لأنه كنت مكلفا بكلمة الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية. عموما ليس مهما، الأهم لسنا هنا في شخص من يقدم التقرير، لكن الأهم أن يقدم التقرير. المهم أن نقف. تفضل تفضل. إذا سمحت. لسنا هنا في لعبة أطفال من يقدم ومن يتقدم. المهم نحن أمام عمل مؤسساتي. نحن أمام عمل مؤسساتي. حتى يكملوا غادي نعطيكم. لا نحن أمام السيدات والسادة النواب. تفضل. نقطة نظام. تفضلوا. لا الدكتور الإبراهيمي. تفضلوا دكتور. خلي لي الوقت ديال السيد الرئيس. غادي نحفظوا لك التوقيت ديالك. احسب الوقت السيد الرئيس ان شاء الله. سيد الرئيس، المعذره دابا سيد المقرر غير تهنى مع راسك، راه عندك الوقت الكافي باش تتكلم على خاطرك، ولكن بشرط. دابا سيد المقرر، انتم يعني احتراما لهذه المؤسسه والسيدات والساده النواب، انك يعني الا كان ممكن تسحب هذيك الكلمه ديال لعبه الاطفال. حنايا لعبه الاطفال. نعم. دابا هادو نواب اللي عندهم ملاحظات، ما كاين باس يتسع شويه الخطر ديالنا.
ولكن في الكلمه ديالك غير في التقديم السيد المقرر قلتي بهم انك ماشي انت اللي درتي التقرير. واش درتي التقرير ولا ما درتيش؟ الا ما درتيش راه حتى انت ما محققتش باش تتكلم. دابا الا كتباتوا الاداره هذا الشيء راه ماشي معقول، لان هذه مسؤوليه سيد الرئيس سيد المقرر، هذه مسؤوليه سياسيه ماشي اداريه. الا كانت الاداره اللي كتبت هذاك الشيء سمح لنا السيد المقرر، راه حتى انت ماشي من حقك باش انتهى التوقيت. سيد النائب، سيد النائب، انتهى التوقيت. انتهى التوقيت. انتهى التوقيت. تفضلوا تفضلوا. سيد الرئيس، فقط مساهمة في هذا النقاش القانوني وارتباطا بالمادة 147 من النظام الداخلي، التقرير الذي يحالها على هذه الجلسة هو تقرير المهمة الاستطلاعية موفقا بملخص المناقشة داخل الجلسة. تقرير المهمة الاستطلاعية، والمهمة الاستطلاعية لها مقارر. لاحظوا معي في إطار المناقشة ديال تقارير المهام الاستطلاعية في المرحلة الأخيرة يحال ملخص المناقشة وفق تقرير المهمة الاستطلاعية على مكتب المجلس الذي يقوم بدراسته لاتخاذ قرار رفعه إلى الجلسة العامة من عدمه. الذي يتخذ بشأنه قرار هو تقرير المهمة الاستطلاعية. مكتب المجلس اتخذ قرارا برفع تقرير هذه المهمة الاستطلاعية لهذه الجلسة، وبالتالي فمن المفترض قانونا أن يقدم التقرير من طرف مقرر المهمة الاستطلاعية وليس اللجنة، وهذا إجراء صحيح قانونا سيد الرئيس. شكرا. نعم شكرا. تفضلوا تفضلوا سيدة النائبة. شكرا سيد الرئيس المحترم، وكذلك مساهمة في هذا النقاش. المادة 147 من هذا النظام الداخلي سكتت عن من يقدم هذا التقرير في الجلسة العامة. هو تحدث عن المقرر يقدم التقرير لأعضاء اللجنة، ولكن لم يحدد من يقدمه داخل الجلسة العامة. وبالتالي علاش اليوم كنتكلموا؟ إلا كانت اللجنة اتفقت والمهمة الاستطلاعية اتفقت أنه تعطي السيد النائب أنه يقدم تقرير، إذا ما الداعي لخلق هذه الزوبعة داخل هذه الجلسة العامة في الوقت اللي النظام الداخلي لا ينص على ذلك؟ النظام الداخلي سكت عن من يقدم التقرير، وبالتالي الأمور ما كانتش كتستدعي هذا الكلام كله. شكرا سيد الرئيس.